وخلق
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي يخرج من فيك اللؤلؤ والمرجان.
اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وضياء قلوبنا. الحمد لله. آمين. آمين. أيدك الله أحسنك الله اللهم زدك زدك الله ما شاء الله بارك الله سبحان الله إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير إن
سبحان الله يوم يقول